وسير وتا حبيبي، كاع هذا اللي غيكبس عليا ويتبعني يا حبيبي. سي الله يعمر ربي. وتاش بغيت لك انا؟ بغيت لك يا خويا فين ما مشيتي تلقى الفلوس، تفيق تلقى الفلوس وتنعس على الفلوس وتغدى بالفلوس وتعشى بالفلوس. وتا حبيبي سير، انا بغيت لك وتا حبيبي مع تخرج مع العتبة تلقى 4000 زرقاء، تمشى جوج خطوات تلقى عاوتاني 1000 درهم. سير اودي انا بغيت لك هذا اللي غيكبس عليا ولا غادي يدير ليا متابعه. سير بغيتك اودي يا ربي يا ربي تحل البسطام ديال الوالدة ديالك وتلقى به الفلوس، دير يديك في الجيب ديال الوالد تلقى الفلوس، دير يديك في البسطام ديال اختك تلقى الفلوس. ايوا داكشي اللي كاين اودي حبيبي، الله يعطيك الفلوس ثم الفلوس ثم الفلوس. كاع اللي غيدير ليا متابعه وغيكبس عليا الله يعطيه الفلوس، شي مليار ولا شي 2 مليار. ايوا اللي ما دار ليا متابعه اش بغيت لك اودي؟ بغيت لك غير يشفروا لك التليفون. داكشي اللي بغيت لك اودي، الحشيش يتشفر لك التليفون ولا يخسر لك التليفون. هاكاك تشوف دابا انت شنو بغيتي، واش بغيتي دير ليا التكبيسه وتتبعني ويرزقك الله بالفلوس يا حبيبي، ولا بغيتي يتشفر لك التليفون؟ انا كنقول لك انا حشوش يتشفر لك. هو كبس انا حشوش كبس. ودير ليا متابعه يا حشوش، الله يعطيك الفلوس الفلوس ثم الفلوس ثم الفلوس. يلا ودير ليا متابعه على حشوش بنيه الفلوس، كبس عليا بنيه الفلوس يا حبيبي. انا كنقول لك ما كبستي ما تبعتيني بغيت تشفر لك التليفون. يا داكشي اللي كاين اودي انا حشوش.